اجي بعدنا صاحبي. السلام عليكم خوتي، في اطار دعم المشاريع الناشئة بمدينة عين تاوجطات، اليوم جيناكم بمشروع جديد. المشروع ديالنا هو زعزع. اليوم غادي نزعزعوا لكم المشاعر ديال بصح، وغادي نخلي الضيوف يقدموا راسهم. بسم الله. السلام عليكم، معكم منصف صحراوي، ساكنة عين تاوجطات، حي وليلي، 23 عام ان شاء الله. حمزه. معكم حمزة خاتيري، صاحب منصف الصحراوي. كيف جاتكم الفكرة ديال المشروع؟ اخويا، كنا جالسين شفنا هذا المشروع في واحد المدينة اخرى، ليناه وعجبنا الطريقة باش كيتصاوب. حنا من المحبين ديال هذه الاكلة هذه، وقلنا علاش لا ما نديروش مشروع مدينة عين تاوجطات. نديرو السمية ديالنا. على ذكر الاسم، كيفاش جاتكم الفكرة ديال الاسم مونازا؟ خويا، مونازا كاينه من شحال هاد، 2017، 2018 بحال هكا. كنا كنقراو انا وهاد السيد هذا، شنو نديرو ما نديرو، درنا واحد ال chaîne يوتيوب سميتها مونازا. مونازا، منصف، MON. هادشي اللي جاتني انا الفكرة في راسي اول ما سمعت الاسم. حمزة ازا مونازا. شنو هو الجديد ديالكم؟ كنحاولوا لا قدينا ان شاء الله على شي محل كنتقاتلوا عليه، ما قديناش المحسنين حنا، ما قديناش حنايا. ان شاء الله غادي يكون ان شاء الله روبات جداد، يكون ان شاء الله ندخلوا حوايج جداد قريبا ان شاء الله في هاد الصيف. بالنسبة للروبا، راه دايرة 10 دراهم، تقدر تاخذ بها روبا. كاين 8 دراهم اصاحبي، قول له قول له. هادشي اللي بغيت نقول، هادشي اللي بغيت ولا نقول. ما عندهاش 10 دراهم. وبالنسبة للمحل راه باين، راه قرب المقهى ديال اكدال كما كتشوفوا هنايا. ودابا غادي ندوزو المرحلة ديال التذوق، غادي ناخذوا زعزع وغادي يعطي الراي ديالي في التذوق. هذا ما كان. دابا غادي تشاهدوا معنا طريقه التحضير من A حتى Z، وغادي تشوفوا المكونات. بارك الله، بسم الله. مرحبا، اول حاجة عندنا كنديروا الرايب بلدي، هذا رايب بلدي. سو حليب بلدي، المكونات الطبيعية اللي فيه. عندنا اول حاجة الا انت هو الا الطبيعي. عندك هربل حتى هو. الشوفان. الشوفان، الشوفان كنكثروا لصحاب la salle، واللي ما كيترينيش ما كنكثروا له. عندك ثاني حاجة كنعاودو نديروا الرايب. هاد الرايب هو كلشي في هاد الوصفة هذه، ولا ما كانش الرايب زوين ما كاينش الزعزع زوين. نيشان. فهمتيني؟ ثالث حاجة كندير تفاح، تفاح. يا سلام. يا هادشي ديال السويقه. رابع حاجة كنديروا البنان، البنان كيف ما كتشوف. احسن qualité في السوق، قول له. qualité السويقه ماشي تاع السوق. البنان. بروتينات. كخي معاذ راه كنديروه للجميع. التميرات. حنا ما كنديروش. dédicace، dédicace لبا حسن الهندي. سمعتيني؟ سمعتيني اخويا؟ الوالد الروموندوطو. كنديروا التمر، ما كنديروش اوريو سيغا. كتحاولوا ديروا شي حاجة طبيعيه. طبيعيه. قال لك هذا اللي ماشي طبيعي حسب الاختيار، كاين اللي كيبغي يديرو، كاين اللي ما كيبغي ما يديروش. ديرو. هو ما بقاش طبيعي، هو الطبيعة مشات. هاك الصحة، خذ المعلقة ديالك، تاكلوا هنا ولا جدي. لا، اللي ناكلو بغيتي. هنايا نطول. مرحبا. الله يحفظك. ودابا الاخوان غادي ندوزو لمرحلة التذوق. كما كتشوفوا هو زعزع وجد. بالنسبة للثمن 10 دراهم، بالنسبة لل localisation قريبه من المقهى ديال اكدال. بسم الله على بركة الله. الدراري، داكشي ناضي بالرجوله، ما عندي ما نقول غير انه ناضي. مع مده ما قصيتو شهر ما قصيتو ناضي. الناس ديال l'entraînement مرحبا بكم، تبارك الله عليكم، تهلاو.